عندنا الدراي كف. الدراي كف اللي هي عباره عن ايه؟ دراي كف يعني كحه جافه. الكحه الجافه دي اول الفيرال انفكشن، اول الاصابه الفيروسيه، عنده حاجه عامله له حساسيه فعلى طول قاعد يكح كحه جافه. الكحه الجافه دي لو استمرت ايام معينه عملت الرجين، عملت حساسيه، فبدات تدي برودكتيف كف، يعني بدا يجيب مع البلغم او الكحه بلغم. ايهما افضل للانسان؟ الكحه اللي معاها بلغم ولا اللي معاهاش؟ لا، اللي معاها بلغم. ليه بقى؟ اللي معاهاش هيعورك، هيخليك تجيب دم. انما لو انت عندك قدره على انك تفرز شويه مخاط او بلغم فيلزق بها الميكروب سواء فيروس او بكتيريا وتطرده، ده رحمه من ربنا. ما هو الكحه الجافه اتعرضت اساسا مع الوباء، لان الوباء كان فيروس، واحنا قلنا ان الفيروس لما جه وقلنا ايه؟ ان هو كان دور برد عادي. فالكوفيد 19 ده اللي قلنا عليه اللي هو الكورونا، فبنقول انه عباره عن فيروس عادي، اصابه فيروسيه، برد عادي من اللي بيصيب ملايين البشر، ولكن حصل تحور في الفيروس وضعف في مناعه الانسان. لو الانسان مناعته قويه يتعرف عليه بسرعه وينتهي، لكن بما ان مناعه الناس وقعت، وبما ان الناس بدات تسهر وتنام تحت مروحه وتكييفات، فمناعتها ضعفت، فما عندناش القوه اللي تخليك تقتل الفيروس، فيتمرد عليك لغايه لما ربنا سبحانه وتعالى يكرمك والمناعه بتاعتك تقوم وتقضي على الفيروس. فهي دي عشان كده بدات دايما الوباء بكحه جافه. نعم. الصوت الخشن او الحشرجه اللي هنشوفه دلوقتي عباره عن ايه؟ عباره عن ان الالتهاب وصل الى الحنجره.